musun 거기요? 무슨 거기요? 고등어. 네. 예. 고등어 잘라. 자. الله وبركاته. حياكم الله. طبعا اخوكم هشام العاقل نشتغل بمصنع تغليف الاسماك والاسماك وشغلنا تقطيع والمهم مناشير وذا تمام ولا لا. بالنسبه للشغل احلى شغل طبعا من ناحيه النظافه، من ناحيه الترتيب، من ناحيه الدوام. طبعا الدوام يبدا الساعه 9 صباحا الى الساعه 6 المغرب، بس عندنا ساعة نفتح وقت الغداء، عندنا البريك، عندنا هذا. الحمد لله شغل حلو جدا بالنسبة لنا كامل، سواء من اندلسيا، سواء من كوريا، سواء من فيتنام، سواء من جميع الدول. شغل رسمي بنظام بأسلوب، والحمد لله. يعطيك العافية. Dia lagi ngapa? John, komentar John. احسن جاوب لا تخزعش. هذا والله الموضوع ما فيه انه اذا واحد فتح له شركه في اليمن هنا اليمن 뭐예요? 뭐예요? 빨래. 빨래?